من اسهل المعسلات اللي ممكن تحضروا رمضان بقلاوه بالكاوكاو، كتقام اقتصادية سهلة وسريعة في التحضير. مقادير تلقاوهم من التحت، شوفوا معايا الطريقة. عندي كاوكاو بلدي اللي حمرته في الفران وفسخت له القشرة ديالو، كنضيف له السكر، sachet ديال الزهر، القرفه، مسكه حره، الزبدة. المقادير تلقاوها مضبوطة لتحت. نهرمشو مزيان بهذه الطريقة. صافي المكونات راه منسجمين مع بعضياتهم. كناخذ la pâte filo وندهنوها مزيان بالزبده noisette اللي خلطتها مع شوية ديال الزيت النباتية. كناخذ جوج قطيبات ديال الشوا وكنلوي جوج مرات بهذه الطريقة، ونوزعوا الكاوكاو على la pâte كاملة بهذه الطريقة، ونبدا كنلوي. واخا تقطع لكم la pâte ما تخافوش، راه كترجع تسودا غير بوحدها. كنضغط مزيان على la pâte او العجين ديالي باش كيكون متماسك، وكنسحب القطبان. دهنوها مزيان بالزبده وندخلوها في الفران اللي سخون على نار مهيله حتى كطيب مزيان وكتحمر، النار غير تحت منها، وكتكون بهذا الشكل وبهذا اللون. كندهنوها بالعسل وهي سخونة، كتجي رائعة. صحة وراحة.